بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أول يوم لنا في الفصل الدراسي الثاني، أو أقول في الفترة الثانية من هذه السنة الدراسية، بعدما أنهينا الاختبارات وأخذنا بعض الإجازات. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل جهودكم التي بذلتموها استعدادا للاختبار، كما أسأله سبحانه وتعالى أن يوفقني وإياكم لاستعداد الاختبار القادم، اختبار يوم القيامة الذي يكون المختبر فيه هو العليم بذات الصدور. الدرس 38، فوائد لغوية، فوائد لغوية أو فوائد لغوية. ठीक है، ये هذا الدرس يتعلق بالفوائد اللغوية. رقم ثالث، الشيء الذي هو مطلوب منكم جميعا هو القراءة فقط وفهم الدرس وحفظه. اقرأ وافهم واحفظ، هذه الأمور الثلاثة مطلوبة من كل واحد. اقرأ وافهم واحفظ. جيد. فأولا نقرأ السخاء. يقال فلان سخي، سمح، جواد، فياض، طلق اليد، واسع الباع. جيد. كل هذه الكلمات تدل على السخاء. جيد. السخاء فلان سخي، سمح، سمح أيضا بمعنى يسمح كثيرا، يعطي كثيرا. جواد يجود كثيرا، جواد بمعنى الذي يجود كثيرا. وفياض يفيض، يفيض بمعنى يصب، يصب، يصب المال صبا. جيد. فهذا يسمى الفياض الذي ينفق كثيرا جدا. طلق اليد، طلق اليد معنى طلق اليد يعني حر اليد، يداه حرتان. جيد. ليست مغلولتان، فطلق اليد. وكذلك واسع الباع، باعه واسع. الباع هو يعني ضعف الذراعين كما ورد في الحديث: من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا. فالباع هو ضعف الذراع. جيد. فإذا قال عن أحد أن فلان واسع البال معناه أنه سخي جدا، وإذا قيل عنه أنه طلق اليد معناه أنه ينفق كثيرا جدا. جيد. وإذا قال عنه أنه فياض فيعني هذه الكلمة أنه سخي. البخل، يقال فلان بخيل. البخيل، البخل طبعا هو عمل القلب. جيد. ففلان بخيل. ويمكن أن تقول فلان شحيح، شحيح أي بخيل. ولعل الشح من أعلى درجات البخل. وكذلك الظنين. جيد. هذه الكلمة وردت في القرآن كذلك: وما هو على الغيب بظنين.
وما هو على الغيب بضنين معناه أي ما هو على الغيب ببخيل، ما يبخل بالغيب. الغيب الذي علمه ربه لا يبخل به، جيد، لا يخفي منه شيئا. ومسيك، مسيك معناه الذي يمسك، جيد، معنى مسك المال عنده لا ينفقه. ومغلول اليد، جيد، وقالت اليهود يد الله مغلولة. فكل هذه الكلمات تدل على البخل. الشكر يقال قضى فلان حق النعمة، قضى فلان حق النعمة، جيد، وقام بشكر النعمة، كل هذا بمعنى شكر. أما الجحود، جحود ضد الشكر، يقول كفر النعمة، مفهوم، نا شكري کرنا نعمت کی. وجحدها، جحدها بمعنى يعني أبى النعمة. وكندها وسترها، كل هذه الكلمات بمعنى الجحود، والجحود هو الإنكار. التواضع الانكسار وخفض الجناح والخمول، جيد. الانكسار، إنسان يكون منكسرا لا يكون متجبرا، مفهوم، يكون منكسرا ويكون خافض الجناح، جيد. ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. فخفض الجناح بمعنى التواضع أمامهما. والخمول كذلك يأتي بمعنى التواضع، ولكن عادة الخمول هذا يستعمل في الكسل، جيد. هنا التكبر ضد التواضع هو التجبر، أو تقول تجبر. والتجبر لو كان يكتب التجبر والتعاظم والتطاول واحتقار الغير لكان أحسن، جيد. هو التكبر هو التجبر، إنسان يكون جبارا عنيدا. والتعاظم يرى نفسه عظيما. والتطاول يتطاول على الناس، يرى نفسه أطول منهم وأكبر منهم وأحق بأي شيء منهم. واحتقار الغير، جيد، يحتقر غيره، لا يراه شيئا، لا يحسبه شيئا، لا يعطيه أهمية. فكل هذه الكلمات تدل على التكبر، جيد. الجد، جد فلان في الأمر، جيد، جد فلان في الأمر بمعنى اجتهد فيه. ودأب، دأب في الأمر بمعنى اجتهد كثيرا. وبذل وسعه، अपनी वसात को खर्च कर दिया. ولم يقصر أي ما قصر في شيء، कोई तकसीर नहीं की، جيد. ضد الجد أو جدي التقصير. قصر فلان في الأمر، قصر فلان في الأمر، قصر فلان في الأمر، عفوا ليس قصر، قصر فلان في الأمر، جيد، بمعنى تقصير. وتهاون فيه، التهاون هو عدم القيام بالواجب. وفرط من التفريط. وتوانى، توانى يعني كذلك بمعنى الخمول والكسل، بمعنى أنه لم يقم بذلك العمل، لم يعمل، مفهوم، يعني لم يهتم بذلك الأمر، هذا معنى التقصير، جيد. والغيظ يقال غضب الرجل واغتاظ واستشاط وانفعل. غضب الرجل يمكن تقول، أو اغتاظ الرجل، اغتاظ، جيد. هذه الكلمة أيضا مستعملة في الأحاديث. واستشاط، استشاط كذلك بمعنى غضب. وانفعل من الانفعال يعني قبل الأثر، جيد، تأثر من شيء. وإنسان عندما يتأثر فينفعل ويغضب. الحلم يقال رجل هين لين
وذو وقار وسكينة وأنات حليم محتمل. جيد. هين لين. هين بمعنى نرم خو، ولين كذلك بنفس المعنى بمعنى مطيع ولين في الطبيعة. وذو وقار وسكينة، يعني هو رجل وقور ويظهر منه السكينة، أنه رجل يعني يهتم بالسكينة. السكينة هنا يعني بالسكون. جيد. وأنات كذلك الصبر. وحليم ومحتمل بمعنى يتحمل كل شيء. التمادي يقال تمادى الرجل في غيه. تمادي بمعنى الإصرار على شيء. جيد. قام بخطأ أو ارتكب خطأ ولكن لم ينتهي من هذا الخطأ، مفهوم، وإنما أصر في الارتكاب، فهذا يسمى التمادي. تمادى الرجل في غيه. الغي هو الضلال. جيد. يعني ضد الرشد. وأصر على باطله ومضى في عمايته. العماية كذلك الغي والباطل. كتمان السر يقال كتم فلان سره، ويمكن تقول ستره وأخفاه وطواه وأبطنه. جيد. ستر السر أو أخفى السر أو طوى السر أو تقول أبطن السر. كل هذه الكلمات تستعمل للكتمان بمعنى كتم. إذاعة السر. جيد. أفشى فلان سره. مفهوم. أفشى يعني الإفشاء هو ضد الكتمان. إنسان يكتم شيئا، وإنسان لا يكتم شيئا وإنما يظهره يبوح به. جيد. أمام الجميع. فيقال أفشى فلان سره وأبداه وأظهره وأشاعه وأبرزه. كل هذه الكلمات بمعنى إذاعة السر. جيد. إذاعة بمعنى بلانا، ومنه المذياع. المذياع راديو. جيد. فكل هذه الكلمات يعني تستعمل بهذا الترتيب، يعني يمكن أن تعبر عن شيء واحد بكلمات مختلفة أو باستعمالات مختلفة. جيد. فتحفظون هذه الفوائد وتفهمونها كذلك. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله.